السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم مقطع جديد، ومقطعنا اليوم هو Fortnite gaming. يعني رح نلعب game Fort Relo، رح نلعب OG، sorry، رح نلعب game OG. بس قبل ما نبلش المقطع لا تنسوا تحطوا like و share و subscribe، صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل ما نبدأ المقطع. وهذا حساب الانستغرام، ضيفوني هون، حطوا like و share و subscribe، ويلا نبدأ. okay، وهلا بلشنا ال game، ان شاء الله يكون game حلو افوز فيه. يعني صار لي زمان مو حتى بالحقيقة، يعني مو بس في قناتي، صار لي زمان مو لاعب Fortnite. وهذا ال skin اللي رح نلعب فيه skin كمان من ال OG battle pass. okay، خلينا نشوف. اكتبوا لي شو بدكم يعني العب العاب تانية تحت بالتعليقات، لانه صراحة ما عاد ببالي افكار العاب. يعني كان ببالي فكرة نلعب Fort game والعاب، ما عاد في ببالي افكار. فاكتبوا لي تحت بالتعليقات شو الالعاب اللي بدكم يعني نلعبها، العاب رعب، العاب كرة قدم، العاب مثل Fort يعني shooting وهيك. okay، رح ننزل هون، الصراحة ما بعرف شو هي، بس رح ننزل هون. يا رب بس نفوز وما نموت. okay، يلا خلصني انزل. لا ما بدي انزل هون. ايوه خلص، okay نزلنا بهاي المنطقة. خلنا اول شي نجمع موارد. شو ال lag؟ نجمع موارد شوي. ايوه okay نشوف. بس لهلا اعطوني رايكم بمحتواي. لهلا صرت عامل يمكن تقريبا فيديوهين او ثلاثة، اللي ما حضرهم يروح يحضرهم، موجودين بالقناة. و يلا نكمل. يا اخي هلا ما شفنا حدا ولا حتى لمسنا حدا، بس عم بجمع مواد. اوه mini gun يا ولد من البداية، minis كمان وبوالين حلوين حلو. ان شاء الله افوز ان شاء الله. glider هاي؟ لا ما بدنا اياها، اسحب عليها. الله okay، خلينا نشوف هلا شو راح نساوي. يا اخي خلينا نروح على منطقة تانية، نروح مثلا Salty ولا Tilted. خلينا نروح على على Salty. Salty الأبراج المالحة هي بالعربي، ما بيعرف يعني نحن عنيها بالعربي. فا okay خلينا نكمل. اوف صار ميت 40 واحد. في واحد ان شاء الله يا اسطوري. يلا عادي عادي هلا بنطلع له. يا رب بس ما نموت منه، صار لي زمان مو لاعب. okay خليني اطلع لعنده بسرعة. يا اخي خليني اطلع له بال mini gun. وينه وينه؟ هنيك في واحد هلا مات. مين قتله؟ يلا خلاص حنفوت لهون. هي Tilted يمكن، على ما اعتقد Tilted الصراحة. قنابل. okay حطه بدل بولين، البولين ما في منه فائدة، واذا بطلت من مكان بعيد بتاكل full damage فما في منه فائدة. لا okay خليني اطلع. اسحب عليه واروح على سولتي ولا اروح افنشه؟ ايش اللي يكون ممكن يكون معرق شكله؟ لا الصراحة. اوه ده هني في بناء معناته يمكن اتوقع. ايوه والله كنت حاسس، حكيت لكم. خليني اروح لا كأنه ليكو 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 معاه shotgun. متنا. okay حنلعب كمان game. okay وهلا بدأ ال game الثاني. نزلنا دغري على سولتي، بس يا رب ما نشق هنيك، شكلهم كل بسولتي معرقين. ان شاء الله على القليلة على القليلة نوصل اول 10 ان شاء الله، ونفوز كمان ان شاء الله، لانه عيب يعني اعمل مقطع كامل ما افوز. في chest وفي واحد. okay طوصنا بالسماء، الف مبروك. لا يا ولد لا، ايوه yes shield. كان في واحد فوق، خليه وينه؟ وين راح؟ وش تحس عامل فيني مقلب؟ شو متخبي وين اجى؟ تعال يلا ارجع بيتك، ارجع بيتك يلا. هات لي المسدس الخايس هذا اللي معك، بس يلا المهم انه مسدس. okay نروح. دمشت والله قار يا اخي، شو اتدمج من هيك؟ يا رب بس الاقي medkit. صح انا معي ال shield، ليش ما جربته لسه؟ في واحد اتوقع في هذيك الغرفة اللي قدام، شكله فوق عند ال chest. يا رب بس ما يطلع عند ال chest. هلا بضلني عم بكسره وتنزل لي اخر شي. شو هاي؟ اسمع فيها اغاني يعني ولا شو؟ شو هاد؟ okay tactical. يمه yes yes الحمد لله. تاني kill، تاني kill بالمقطع، واخيرا اخيرا اجاني واحد عرفت اتعامل معاه. okay ده كان م noob كثير اول واحد، بس تعال كان في واحد قدام ولا معاي meteor، يا ويلو بس اللي حيجيني عن جد يا ويلو. معاي tactical ومعاي اسلحة ومعاي، ما معاي موارد. okay مشكلة الموارد هاي اكبر من مصيبة الاسلحة. okay في هاي خلني ا heal مرة واحدة هي بس. كيف ما زودوني؟ اقول اني شلتها قبل. ايوه بس خلاص بعد لي هاي. في chest هون؟ وين في ال chest اللي كان الثاني؟ okay هنيك. دقيقة، مين هذا الذكي اللي مخليهم؟ دقيقة اتوقع فخ، اتوقع فخ. والله مو فخ. مين هذا الذكي اللي تاركها؟ هو اصلا شو بتسوي؟ انا اول مرة حد بشوفها، بس اتوقع ايش السلاح. اتوقع، مو اتوقع، متأكد انه ايش السلاح. هنيك واحد كانه مات، مات من هني. لا تمزح. يلا بس لا. شو هاد؟ يلا. خلاص توكل يا حبيبي انت توكل. متت. وبس هذا كان مقطعنا اليوم، لا تحطوا like و share و subscribe. للاسف خسرت بالجيمين بطريقة فضيحة. فبس اذا بدكم يعني اسوي جزء ثاني game Fort، وصلوا لي هذا المقطع 10 لايكات، 10 لايكات okay، 10 لايكات وبعملكم جزء ثاني Fortnite. وبس صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سلام. اكتبوا لي تحت التعليقات شو بدكم العاب.